ونتعرى وندير. وراه حيت انا راك اخويا، راه انا يا خوتي راه انا محقوره، تيحقروني ديما في الكور، تيحقروني، تيخليو قلبي بغا يطرطق. تيقولوا لي انت ما تعرفيش تهضري، انت تمتامه، انت كرده، انت فاعله، انت داكشي. وتنبقى نصبر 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 نصبر، ديما تيحقروني. ربي اخويا خليني نفوج، ربي هو اللي قادر بيا. انا ديما تنطلب رزيق من عند سيدي ربي، وتنطلب العفو والمغفره، صافي. انا ما تنادي حتى حد، ما تنظلم حتى حد، ما تندي فلوس اليتامى وشي واحد محتاج ما والو. انا اللي درت الدرب تنديرو مع ربي، وربي غادي يغفر ليا. الخايبة هي بنادم يمشي يهضر في بنادم ويمشي يبقى يدير، هذاك هو اللي خايب. انا هي تنحاول نبعد مع بنادم باش ما نديش العيب مع بنادم. تنفوج ندير ربي راه هو عالي وعالم. تقول يا سيدي ربي راني بغيت يتوب عليا، ربي يعرفني. ربي سبحانه مبدل الاحوال، فهمتوا؟ ربي راه هو بغاني انايا نشط هذا الشيء، هو ربي مكتبو ليا، ما عنديش الهروب منه. تنوض ندير وندوي معاكم، ما تنبقاش جالسة ندوي بوحديتي. انا راه البارح راه بقيت في الغولف تندوي بوحدي، وتنبقى نتفكر اش يديروا فيا، وتنبقى ندوي براسي، تنبقى عرفتي تنبقى تا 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 تا. والعيالات اللي تيلعبوا معايا تيبقاو يشوفوا، تندير راسي كنغني، تنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله دابا الحمد لله، اليوم بخير، فهمتي؟ اليوم الحمد لله. ديري الحجاب، التبتامه التمتامه حيت مسطيه، سير الله يرزيك. وشوفي دير ماد دير ماد البراء هذا بنت الحرام، قالت لي ديري الحجاب التمتامه مسطيه. وشوف اخويا حنايا مع من حيمو غيدوي فيك. انا هادشي راه ما عمري ما شفتو، حقا تيوصل العيد تتم غادي تبطبط وتدخل اش تزاد عليك، ها الكيسان، ها البريق، ها البراد، ها الصاله، ها الكلامط، ها الزربيه، ها الحوفه، ها تتعلي راسها في السقف، ها البالي، ها ويلي شنو هما دوك البايلات الصغيورين اللي تيديروا في ال faux plafond هادوك، اييه ما شنو هما دوك سميتهم السبوطات، بقاو يبرقوا والتريه، ها ويلي من جاو الفلوس وداك الشيء. قال لك انا اختي بغات تنوض توضا باش تكمل تبرقيقه في الحمام، دخلت للطواليت، دخلت الحمام وزدت على قفل، سخني ليا الماء وداك الشيء، تديري الطرق تلقى الماء سخونة، ولا دار ولا عندها الماء الطاقة الشمسية، تدخل تيبداو وتدخل لك الحمام وتبدا تشمشم ال papier hygiénique. ولا راه كاين شي كمامر، راه كاين شي البشر راه تيحسدوك، حتى تيحسدوك على الخريه، الخريه كي خاريه يطلعوا على عمارهم. الطاقة الشمسية والله الا ما عندهاش الطاقة الشمسية وما عرفتش باش يجيهم فلوس. تيحسدوك على الزمر البشر ويبقاو حقا ظهري ويبقاو عليك، وانت تتبقاي 10 سوايع انت تطبطبي عليهم، كولوا في الطبسيل الطاوس، حطي ليهم، ديري ليهم الميده، وما حاملينك، شكون كانوا حاملينك؟ فهمتي؟ حيدي طابسيل الطاوس، حيدي الدجاج محمر، الدغميره، الفريت، الزيتون، القصالي، هذوك القصالي، الكبادي محمر ولا ديريها في الفران. واش قالين ولا ديريها في الفران، كبي كوكا الشر وزيديها فانطا، لا لا ولا انا باغا بومس، سيري كبي لها حتى هي حل قرعه ديال بومس، ها انت حليتي 3 القراعي كل قرعه تدير 120 ريال. كل قرعه تدير 120 ريال اولا لا الفرانك، وزادو في المناضه. انا كنعقل عليها 100 ريال ولات 120 ريال. داري ايوا زيدي لا كبي لا ايوا وتتاكل وهذاك خويتي وتتجلس هي جالسة تتحسر وتدير داكشي وتقول الدجاجة كل ما عرفت بشحال، يخ على جنس وتجلس تغمس. هي راه جالسة تطنطن وراسها تطن. اوي على 13 درهم مناضه، 13 درهم. ها هي حيدتو لها القلع، دايرين داكشي. القلعة ديال الميكا درهم ديال الخام. ناري البنات، القلعة ديال الميكا داك الخفيف، القلعة حيدي ليها. انت عمرتي ليها، حطيتي لها البلاطو تيتبارك باقي جديد والكويسات والشر فر. ها اللي حقا انا راه ولا البراد عندي. قال لي الطبيب لقى فيه السكريه وقال لي الطبيب لقى فيه السكريه وقال لي نقصي عليك السكر. انا غادي شحال على براد اخر. نوض على وعدك وسعدك، ديري لي عاوتاني براد مقراش اخر وجلسي عاوتاني دوي معاها. وهي جالسة، قال لي السكر وقال لي الطونسي وقال لي ها هو المقراش فر تيبربر. نوضي عاوتاني رجعي للكوزينه ويا ها خويا بنيتي، وتتقول لك بنيتي سيري انت عاوتاني تطرطري الكوزينه، شدي عاوتاني البراد خر خر، قلبي على شي براد. انت راه عندك هذاك البراد الزوين. هي بنت الحرام علاش كتقول لك راه الطبيب قال لك هي فيها السكريه؟ زعما راه البراد هو اللي عندك، باش نوضي تقلبي على عندك شي براد اخر جديد من هذوك اختي ديال 2600. من هذوك البرارد تتنوضي انت تبقاي تشمشمي. عندك ها هذاك اللي تشربي فيه انت، ها هذاك اللي تشربي فيه انت ولا هذوك، ولا انت وداك راجلك، هذاك اللي محيده ليه، هذيك اللي محيده ليه، هذيك اسميتها اللي تدور. ايوا هذيك تتنوضي تبقاي انت باغا ديري بجهدك جهدين وغتنوضي تقلبي وداك الشيء، تقول لها هو غادي عمري يخلي لكم نتوما هذا اللي فيه السكريه، هو عمري انا فشي بريد اخر. تتحط قدام الامر واقع، تتنوضي تنتيا حتى ديري راسك زعما راه كيكول، تتنوضي تعمري ليها في هذاك البريق اللي كحل، هذاك اللي محيده ليه. ضروري ضروري البريق ديال الدار تكون محيده ليه، اما محيده ليه هذاك ولا حمينو، ولا محيده ليه هذيك ولا حمينو، ولا دايرة ليه شي حاجه. ايوا تتجيبي زعما راكي نتيا الشر، يلا راجعي وتتبقى وداكشي سالي. عاوتاني حطي كاسكروط، كاسكروط تولي عاوتاني باش كيجي كاسكروط تتولي تتعمري مسوس. تتولي تديري المسوس نيشان في البراد، وتتنوض ديري الطرموسات القهوه، تتشري سليم باش يجي داك الحليب خاطر وديك القهوه. واخا اختي راه حنايا، عرفتي حنايا هذا اختي هذا راه السيزي. هذا السيزي ما بقاش اختي سلاد الرحيم والسيزي هذا. وشري سليم، هذاك سليم الخاطر. ايوا نوضي لا وديري في داك سليم تا هو القهوه، وديري في ديك الطرميوسات اللي شاريه نتيا، وديري اختي وفي البلاطو والكيسان، وحطي السكر والمعلقات. هذا هادشي وانا نمشي جدا منكم ونمشي للحبس وما نوقعش انا في هادشي. واش تدخل ايوا هازه البلاطو غتحطيه تتسيني اش خاصك تقولي وداكشي. بغات نسكافي، بغات نسكافي، بغات القهوة بالعطور. يلا ونوضي تي قطري ليها وديري. عرفتي راه اختي راه كاين شي عيالات وحق الله لا قهوة معطره، قهوة معطره. ايوا سيري وقطري ليها وعطري ليها ونسكافي وهذاك السكر الصغير ولا سنيده. ناري راكم البنات كتبقاو فيا، حياتكم عذاب. ناري وحق الله بغيت غنبكي، نبكي بلاصتكم. وديري ليه والمسمن والحلوى والبغرير ونوضي خلطي ولا شري ولا شوفي اش ديري. ها هو جا العشاء، ها هي انا تكوزت، شعلي لها التلفازه. ها هو ود العصر، ها ود العصر. لا ود العصر ناضت توضت عاوتاني الماء، سخني ليها الماء ولا شوفي من تخرج هذاك الشيء. ها هي صلت ركعات، ها هي تتسبح، ها انت حطيتي ليها، ها هي سالات، ها هي نعست في الصاله غطيتيها، ها تتنين وتتقلب او تتنين على غدايدها، وتيبقاو يحسبوا بشحال طايحة الصاله. ها انتم كتدير، انتم كتديروا، انتم كتديروا، انتم وقال لك عين كتخرا وعين كتقلب الكاغط. ها هي ناعسه وتتحسب. ايوا يا ربي وتتنهت وتتنهتو وتتنهت. ايوا يا ربي يا ربي. عمر كيما تشوفي، عمر كيما تشوفي العيال المراة ولا هذيك يجي وتقول لك الله يسهل عليك بنيتي وتبارك الله والله يكمل بخير والصلاة تتفرح وانت غزاله تتفرحي وهاد الزين. ما تيشكروش، ما تيشكروش، ما يشكروكش. طيبي وعجني ونوضي واختي وقطري القهوة وديري قصي الفقاص وخمري المخمار وخرقي البغرير وما عرفتش تصنعي ليهم. ما تقولكش ويلي تبارك الله دخلت عندك وفين يدخل الخير ويا اختي والسعد وداك الشيء غزال وانت راكي غزاله ومراة وقاده. هي غادية. هيا العشاء انت غديري الشعرية وسيري عاوتاني شوفي باش ديري العشاء. غضبانه تيمشيو غضبانين والله لا تيمشيو غضبانين. ما عمرهم عمر الضياف ما يمشيو فرحانين، اما غضبانين على داكشي اللي شافوا وما غضبانين ما كاينش. عاد تعيي في راسك انت ما تديش الحسنات وهما ما تيديوش الحسنات. صله الرحيم يا اختي ما تجي عندي ما نجي عندك العار. راه ما بقاش مش كانت صله الرحيم شحال من عام هادي. واش انت جاية تتشاقي عليا وتتهبهبي عليا وتديري ونوض انا نطيب لك واش هاد الخرا. انا المراة تتنوض تطيب حاسه بهذيك ما كتبغيهاش، كتنوضي تطيبي فوق من خاطرك وحتى حاجة ما تتصدق وتتعصبي وتيبقى فيك الحال وتتولي تتقولي وبنادم غيمشي ويهضر فيك وانت حاسه بيه وتتنوضي تقولي وجه الله الحسوه والله الا الحسوه والمخمار والبغرير والفطر ونوضي ونفضي والكواش وطوي وجلسي وهضري وديري. والله ما نكذب عليكم علي اختي انا جيت من الاخر. داكشي ديال العكوزه اختي واللوسه جاية عندك لوسه مجوجه ليا بخويا. واش هاد الاخرة مجوجه ليا بخويا واش باش دايرة ليه؟ وشوفوا تيبقاو يهضروا على خوهم نيري راه باز ليكم. انا ما يمكنش تهضر مجوجه بخويا يا راه لاقيه راجل هازه واز ولادها. اشوف راه ولاد خوها وتتقول لك وداكشي. حنايا في المغرب هكاك دايرين. ما يمكنش بنادم يحن عليك، ما يمكنش بنادم يقول لك انت الله يعمرها دار، انت مرت خويا الله يسهل عليك، ويقول لك راك غزاله وداك الشيء، وانت تتلبسي جلابه فنه وفرحانه براسك، ما تقولش لك وليداتك غلاضيتي وليتك ضعفيتي وتسفيتي، ولا ها وي اختي غلاضيتي ما عرفتيش درتي ها شي وصفه، ما تقولش لك بلي تبارك الله غزاله وشربي لك فن وانت راكي كتحمقيني ومرا وقاده. ما يقولوهاش لك المغربيات والله الا سمعتيهم. وتجيو تاكلوا صاحبتك وتطحش وتعاود لك اللي بغات واللي ما بغاتش، وانت تقاديري شي حاجة تقول لك ما تقولش تقولي غزاله انت بعدا انا ترحمق عليك، تتعجبيني في راساتك وتعجبني ال style اللي تتلبسي وتتعجبيني، ما تقولش ليك والله الا قلتها ليك ما تقولش ليك هذاك الشيء. ويلي كده هي راه صاحبتك وتجي دير معاك وتقول لك ويلي كي دايرة هادشي كي دايرة عند راسها راه ما عرفت شنو بدير لك، شد الخرا شد النفاق.